الهواوي P20 يتسرب وشيء صادم من ناحية الشكل مو اللي احنا توقعناه. ايضا سامسونج تشوق لمؤتمر الجالكسي S9، وكمان في احد سماعات الايربود انفجر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وأهلا وسهلا فيكم في أخبار جديدة من تك بيلز. تنوع الأخبار لابد منه، ما حيكون فقط جوالات، ولكن حنضيف شيء زيادة كمان في هذه الحلقة. تابعونا وقولونا لاحظتوا ولا لا. التقنيات الملبوسة يمكن تكون لها إيجابيات ضخمة مستقبلا، بحيث أنها تتعرف على مرض السكري قبل ما يكون، اللي يسموه بري دايابيتس، ما قبل مرض السكري. أبحاث أكدت أن التقنيات الملبوسة بإمكانها تتبع والتعرف على مرض السكري قبل ما يكون مرض رسمي عندك، اللي يسموه بري دايابيتس زي ما قلت قبل شوي. فأول ما يدرج تقنيات من هذا النوع بإذن الله بنكلمكم عليها ونحاول نوضحها، كون أنه مرض السكري مرض خطير عالميا ولازم دائما نوعي ضده. مجموعة من العلماء في جامعة قدروا يسووا خشب فولاذي، خشب خارق. الخشب نفسه عرضوه لمجموعة عوامل، منها قطع الخشب الطبيعية العادية، جابوها من نوع أشجار محدد، خشب عادي. غلوا هذا الخشب في صوديوم هيدروكسيد، وبعدين قاعدوا يحطوه تحت ضغط بريشر على اساس انه نفس المولكيولز، الخلايا، الجزيئات، مو خلايا، الجزيئات الصغيره حقت نفس الخشب يلصقوها جنب بعض ويسووا بريكنج لنفس الروابط اللي بينهم. النتيجه كانت خشب فولاذي. طبعا لسه كلها تجارب، وهذه نسخه اولى، ما ندري تنفع ولا ما تنفع، ولكن الحكمه سبحان رب العالمين. الى الحين يا جماعه في اشياء قاعدين نكتشفها ونشوفها. عام 2018 مواد جديده، حالات جديده، وايضا افاق جديده لاكتشافها. شيء رائع لما نتكلم على تقنية وعلم. بالفي، السيارة اللي عليها مروحة، تقدر ترتفع هذه المروحة وتصير السيارة تتحول إلى هليكوبتر. السيارة ب3 كفرات، ستعرض في جنيفا موتور شو، معرض جنيفا للسيارات اللي حيكون تقريبا في بداية شهر مارس في جنيفا. وهذه الطيارة من مميزاتها أنه فيها مروحة وفيها 3 كفرات، وتقدر تطلع وتروح وتجي وتبعد عن الزحمة، ولكن تكلفك حوالي 500 وشوي ألف دولار، يعني مليونين ريال، يعني مبلغ كبير. خلينا في الزحمة أحسن وخلي الفلوس في البنك. الترجمة اللي هي الكابشنز متوفرة الحين على فيديوهات أخبار تك بيلز، تقدر تفعلها لو حبيت على جوالك أو على المتصفح. نتمنى أن صوتنا يوصل لفئة أكبر من الناس، والناس تستفيد من أخبارنا. ومن ناحية استفتاءاتكم على طول، السؤال الأول، ملاحظاتكم على الفقرات والأسلوب الجديد. 91% منكم قال يس، نعم، رايقة جدا، استمروا، يعطيكم العافية، وبإذن الله بنسوي حركات أجمل وأجمل لرضا الله سبحانه وتعالى ثم استحسانكم. HTC U12 المسرب شكله رهيب ولا عادي؟ موضوع متزن. 53% منكم قال شكله رهيب، و46 قال عادي جدا. لا تبطئ جوالك الغالي، انه ما تخليه بطيء. ف95 منكم اتفق على هذا الموضوع، انه بالفعل خلي الجوال سريع على وضعه، البطارية تتعب، ما عندي مشكلة، ولكن ابغى جوال سريع. تبرر سبب ارتفاع الS9. 85% منكم قال لا، ما ابرر، والحق لكم. أنا شخصياً أشوف أنه أبداً ما في أي مبرر إلا إذا جابوا تقنيات بالفعل تشفع لهذا الشيء. لو شفنا الجيل الماضي، الجيل هذا، أضيفت تقنيات تخليك تقول صح عليكم، ساعتها يمكن أحس أنه نعم يبرر. ومو كلهم يرتفع الأسعار، لا، لازم ترفع السعر على حسب حجم الجهاز، ما تقول ترفع لي السعر كذا كامل على كل الأجهزة وبس. أخبار الشبكات الاجتماعية نبدأها بيوتيوب. ويوتيوب بعد المشاكل الكثيرة اللي صارت على منشئين المحتوى من المردودات المالية والمشاكل اللي أصلاً بدأت من بول لوغان، اللي راح سوالنا فلوج وحط لك جثة ميتة واشياء زي كذا في الفلوج، وبعدها سوت قرارات كثيرة ضد كل منشئين المحتوى. الحين اليوتيوب واضحة انها قاعدة تحاول ترضى او ترجع تكسب رضا منشئين المحتوى. اول القرارات ايقاف حساب لوغان نفسه من كسب المال وتشغيل الدعايات. قرارات اخرى بوجود قوانين صارمة ضد اي شخص اخر ينشئ محتوى من هذا القبيل، او انه محتوى غير لائق لنفس المشاهدين. هذه القرارات يمكن تكون إيجابية، ولكن سوء يوتيوب وحسن معاملة يوتيوب لنا إلى الحين ما شفناها، ولا شفنا منهم حاجة كويسة تبين أنه نعم حترجع الإيرادات بشكل أفضل، حترجع إمكانيات يوتيوب أكبر من ناحية الإيرادات. وعلى فكرة كثير منكم تضايق من مسألة الدعايات الكثيرة اللي تجي في نصف الحلقة، شلناها.
تستاهل لايك ولا ما تستاهل؟ ولأول مرة من سنوات كثيرة تويتر تبدأ تحصل على أرباح سجلتها تويتر الشبكة الاجتماعية، وأيضا نمو سجلوا تويتر، بحيث أنه شبكتهم قاعد يصير فيها مستخدمين فاعلين شهريا أكثر بنسبة 4%. هذه الشبكة اللي قاعدة تطلع وتنزل، وهي تعتبر شبكة رسمية في كثير من الدول، لا نفس المسؤولين وأصحاب القرار أنهم من خلالها يوجهوا الكلام لعامة الناس. فشيء جدا رايق أنه نلاقي تويتر نعم بدأت تشوف إيجابية من ناحية الأرباح، وأيضا نستنى الأكشنات حقتهم ضد الأشياء الوهمية الكثير اللي قاعدة تصير في تويتر. وفيسبوك تقول لنا انه زر اللايك نعرفه، ولكن الزر الثاني ما هو بديسلايك، هذا يسموه داون فوت، تقييم للأسفل. داون فوت الهدف منه بنظر فيسبوك انك ترفع الموضوع لفوق باللايك وتنزل الموضوع لتحت بالداون فوت، ولا يعتبره مصممين فيسبوك ديسلايك. علينا يعني كذا وكذا، يعني لايك هذه وش تكون؟ يعني هذه تكون حبية ولا تكون كيف نجمع قطة؟ كيف ما تجي؟ فهذه طبعا تعابير نفس فيسبوك يقولوا نعم سنستمر عليها، وانت اذا حبيت تحط موضوع او تعليقك على موضوع يرتفع وينزل، او تعليق الناس يرتفع وينزل، بكل بساطة سوي له داون فوت بينزل، اب فوت ديسلايك اللي هو لايك، حتى انا اخرب لايك لو يطلع له فوت. وايضا خبر عن سناب شات، شفنا كلنا التحديث الجديد اللي كلنا كارهينه، ولكن غريبة انه سناب شات رضخت وفي تحديث قاعد يجي للناس تدريجيا. هذا التحديث يبين لك الناس اللي انت مشترك عندهم، الناس اللي لا جديدين عندك، فانت تصير ساعتها بكل بساطة تشترك في هذا الموضوع. هل سناب شات سوت الطريقة ذي او الحركة هذه في مسألة الاشتراكات لجذب ناس اكثر على مشاهير محددين؟ ما ندري. هل الموضوع انه سناب شات حسبت انه بالفعل هذا الموضوع بينشي في العالم ولا لا؟ ما ندري. الفكرة الخبر ذكرنا لكم اياه المرة الماضية انه سناب شات حققت ارباح، والموضوع يمكن يكون كويس بالنسبة لهم، ولكن لنا أبدا مو كويس. من أرشيف تك بيلز الأجهزة التقنية، كانون فيها أوتو زوم موديلها 814 إلكترونيك، تخيلوا هذه من عام 1966. للحين جاري البحث عن فيلم 8 ملم عشان نجربها، ولكن إن شاء الله نقول أنها تشتغل. نطلع من أخبار شبكات التواصل الاجتماعي وننزل على أخبار الأنظمة التشغيلية. لما نتكلم على نظام الويندوز 10 برو، في جهاز من فوجيتسو، لابتوب من فوجيتسو، حيتبنى الإيماءات بشكل كامل، فيصير أنت من خلال الإيماءات من خلال نفس البالم حتقدر تسوي فيه جسترز على نفس النظام، تسوي تشيل تحط تعمل على نفس النظام. مسألة الإيماءات خلال ال10 سنوات الماضية قاعد أشوفها في كثير من الأجهزة وكثير من الإكسسوارات تيجي وتروح. مسألة أنك فيزيائيا تحرك جسمك وتروح وتجي على أساس أن شغلك، هذا الموضوع ما ينطبق على الكل. فئة محددة من الناس اللي حيستفيدون منه بشكل جدا قليل، ما يعتبر شيء ماس. ننتظر ونشوف تقنيات فوجيتسو مع مايكروسوفت. جهاز ال LG V30S، الجهاز اللي يمكن يحمل خام أندرويد ويكون بتقنيات من نفس LG، نفس ال V30 اللي نعرفه، ولكن نسخة خاصة. هذه النسخة يمكن تحمل إمكانيات إضافية مع الارتفيشال انتليجنس والذكاء الصناعي. شركة LG قاعدة تحاول تعدل أمورها داخليا، لا تتوقعوا أن نرى أجهزة ضخمة كثيرة من LG خلال هالكم شهر، وجميل منهم أنه يبدأوا يوزنوا أمورهم ويوزنوا نفسهم بشكل صحيح، لأنه معليش يعني آخر كم سنة تحس أنه تخبيطات الإطلاقات جدا كثيرة. تتفقوا معي ولا كيف؟ جهاز ال P20 المترقب من هواوي تسرب بشكل كامل. هذا هو الجهاز اللي مفروض يعلن في باريس على نصف شهر مارس بإذن واحد أحد. الجهاز ما يبين لنا 3 كاميرات ولا يعطينا إمكانية 3 كاميرات، يبين لك جهاز عادي في القصة نفسها اللي موجودة في أبل ولكن أصغر اللي هي في الآيفون 10، وأيضا يبين لك بعض الأشياء الأخرى. منفذ السماعة في شكوك عن وجوده، وأيضا نتكلم على سماكة يمكن نوعا ما مشجعة، ولكن يظل مو هذا البي 20 اللي توقعناه. اما من ناحيه سامسونج فطلعوا فيديو يشوقنا لمؤتمرهم. الفيديو ما يطلع اي تفاسير او تعابير او اشكال او توضيحات من ناحيه الاس 9. كل اللي يسوي هذا الفيديو يوضح لك الشغف اللي موجود عند شركه سامسونج لانتاج الاشياء وانتاج الاجهزه. خلينا نشوف هذا الفيديو هل بالفعل بيكون شيء كويس بالنسبه لهم كنتيجه ولا لا، لانه معليش لما تيجي تعطينا خبر ارتفاع سعر وتعطينا فيديو مشوق يقول انتم تشتغلوا صح، طيب معليش بس برضو انا لا تاثر علي بالفلوس. تسريب يبين شكل قاعده الدكس القادمه اللي مفروض تعلن عليها سامسونج في نفس المؤتمر حق الجالكسي اس 9 امباكت القادم في برشلونه. القاعده هذه مسطحه على عكس القاعده اللي كانت موجوده اول اللي هي الديسك الدائري، هذا اللي قاعدين هنا نستخدمه. فلو تكلمنا عن قاعده الدكس الجديده فواضح انها جيل ثاني من قواعد الدكس، لا يلغي الجيل الاول،
شالوا منفذ النتورك وأيضا أضافوا منفذ USB Type C. فهنا نتكلم على هل بالفعل بيكون شيء مستقل ولا لا. شخصيا أتمنى أنه شيء مستقل، شيء جديد، خط جديد، ما يكون تغيير للشكل بشكل كامل. يعني صح تقدر تستخدم الشاشة كلوحة أو كفارة، ولكن يظل لا تعطونا أكثر من منتج خلال كم سنة وتغيروه جذريا في الشكل. حاولت أغير القرص الصلب اللي موجود على iMac وحط بداله SSD. التجربة نجحت ولكن الشاشة انشعرت شوي، فانتظروا الفيديو قادم لكم بإذن الله. آخر منتج لشركة أبل هو الهوم باد اللي هو السماعة الكبيرة اللي موجودة إلى الحين ما وصلتنا سماعاتنا، ولكن هذه السماعة اللي تقريبا $400 نتكلم على إمكانيات عالية موجودة فيها من ناحية الصوت والميكروفونات. الاتصال محدود، فما يمديك تتصل من أجهزة أخرى عن طريق البلوتوث، فقط عن طريق iOS تقدر تسوي الإعداد وتبدأ تستخدمها مع الخدمات الأخرى المضافة زي سيري وأبل ميوزك. هذا النوع من السماعات ينافس بشكل مباشر شركة اسمها سونوس. سونوس عرفت بالسماعات الراقية الكبيرة، فسونوس سوت التغريدة تحمل قائمة تشغيلية لمجموعة من أسماء الأغاني. هذه القائمة تقرأ كالتالي. لو رأيك في الموضوع، لو جبت أسماء الأغاني اللي محطوطة في القائمة ترتيبا سردا زي ما هي موجودة يطلع التالي: Hello Apple, something about us together feels right. Even though you're crazy for this HomePod, remember, 2 is better than 1. Just playing dreams, it's a party, everybody comes to my house. Even you come as you are. Fruit machine, no matter what you're told, we're going to be friends over everything. ملخص الموضوع بشكل مؤدب، شركة سونوس اللي تنتج سماعات جدا رايقة واحترافية قالت لشركة أبل اللي جت تنافسها في هذا المجال، قالت لها أنتم مجانين يوم بتنزلون سماعة زي ذي، ولكن لكم الحق، هذا الموضوع موجود، يلا حياكم الله على نفس المجال اللي احنا موجودين فيه، وترى الأمور جدا رايقة والأمور جدا حلوة. أسلوب جدا ذكي لفت الأنظار لسونوس، وراحت الناس تشوف سماعاتهم، ونوعا ما قاعدين يقولوا اوكي سماعة ابل رايقة. نرجع لموضوع سماعة ابل، وخبر ثاني نتكلم على اصلاح الكيبل حق سماعة ابل. حسب احد التقارير سيكلفك $29، حوالي 120 ريال. الكيبل نفسه لما يجي بسلك مربوط مع نفس السماعة، فما يمديك تفكه وتركبه، وهذا الشيء نوعا ما هو معتاد من كثير من السماعات الحالية، خاصة اكثرهم يستخدم USB Type C مايكرو USB. فهذا الموضوع للأسف حنلاقيه في الهوم باد، وطلعت أحد التقارير تقول إنه $29 فقط عشان يصلحوا لك الكيبل. طلب حقوق ملكية تقدمه شركة أبل لأحد أفكارها. هذه الفكرة توضح لنا النظارة حقة الفي آر اللي هم قاعدين يشتغلوا عليها. نظارة في آر الجوال ينحط فيها، شيء نوعا ما توقعنا أنه نظارة في آر مستقلة تربط أو تشبك على نفس الجوال، ولكن لا، نظارة الفي آر اللي حيطلعوا فيها أو في آر حيطلعوا فيها شركة أبل يمكن حتكون نفس النظارة ينحط فيها الجوال. فهذه الطريقة نقدر نقول تشوف محتوى الفي آر، وما حيكون اي آر بشكل جدا كبير. نفس الباتنت اللي حطوها تبين لك بعض المزايا المواصفات والاشياء دي كلها. خلينا ننتظر ونشوف، وباذن الله خير. احد ملاك سماعات الايربودز جاء مره ولقى انه نفس السماعه انفجرت. اول شيء يجي في بال الشخص انه من البطاريه، وايضا معليش قبلها نقول انه الحمد لله على سلامته، انه ما صار له شيء، مو كان لابسها وهذا لما انفجرت. ما في اي تاكيد هل السماعه انفجرت بسبب تصنيع ام غير كذا. وايضا نفس الشخص اعترف ويقول انا ما شفتها وهي تنفجر، ولا شفت هذا الاجراء كله، جيت ولقيتها منفجره. فهنا مع شركه ابل وغيرها من الشركات خلينا نطمن نفسنا 100%. الشيء اللي طبيعي يصير ايش؟ انه اذا زادت الحالات عن شيء غير مألوف، يعني شيء انه بالفعل في الموضوع، بعدها تفتح الشركه تحقيق. ولما يفتحوا تحقيق بعادتهم شركه ابل ما يعلنوا انه فتحوا تحقيق، اذا قدروا يلموها ويسكروا الموضوع يضبطوه صح. بعض الشركات الاخرى مثلا تذكروا الحاله اللي صارت مع النوت 7، جو وضحوا الموضوع، سحبوا الجوالات، رغم ان المتاثرين كانوا فقط حوالي 3000 4000 جوال في العالم من ملايين الجوالات اللي طلعت. هنا كل شركه لها منظورها، لا نحكم ابدا على موضوع الايربودز، ننتظر ونشوف. وانتوا ايش تتوقع؟ هل بالفعل يمكن تنفجر ولا لا؟ يا ناس في مشاكل بطاريه ولا ما في مشاكل بطاريه قاعده تصير؟ كل الاجهزه قاعده تنفجر، ما كل شيء حولنا بطاريات. كانت هذه اخبارنا في نهايه الفيديو. كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.